السلام عليكم. عليكم حسين علي السلام. من بغداد. حسين علي من بغداد، هوايتك؟ ها؟ اغني. غناء، يا اهلا وسهلا بك، تفضل استاذ محسن. شو تغني ابوي؟ شو تغني؟ اغنية. هذه اغنية يعني، يا اغنية قصدي طيب. المن يا مطرب ولا؟ احمد الغريب وحسين غزال. نعم. احمد الغريب وحسين غزال، عندي اثنين. حسين؟ ايه، غزال. حسين غزال، غني. يقول كل من وصل غاية سوى علي عز الوصل حامد، ها؟ من هو يقول؟ من يقول؟ حسين غزال. إيه، عليه يقول غني الاغنية. ها؟ غني الاغنية راسا بلا يقول. هو انا جاي اغنية هسه. هي الاغنية. يقول. يلا. يلا ابوي، يلا توكل. يقول كل من وصل غايته وعلي عز الوصل، انا ادريك ادريك انا ادريك من هين صاحب كرام وصل، ما ترضى بالعين يا ليت الحماده وصل. استاذ. الاغنية حبيبي، هاي مو اغنية هذه. ها. هذا ابو ذيه الاغنية. شنو اللي ما هو بس موال، مو بس. لا جاي بس موال، جاي وجاي. لا تريد بس يعني اغني لك؟ إيه. بس اي بس. إيه، لا بس يعني غير هاي. اي ماشي. عندك صلاح البحر بستي؟ ها عيني. صلاح البحر. كيفك ابوي؟ اي واحد. يقول بس اشعل واطفي لك ضوء الباب، حس عمري قضي وياك لو راح، تجيني شوية وتروح تلقى الباب مفتوح، تعال لوحدك ولا تجيب حراس، ترى ما تخاف تشوفك الناس، العشر بيدي يعني الحق علي. بعد هذا هو؟ هذا هو؟ غير هاي الاغنية، غيرها. موال؟ لا مو موال، اغنية. ها موال شنو؟ لمحمد القبانجي. ليش؟ يعني بس الصباح البحر حافظ انت والحسين غزال؟ بعد ما حافظ احمد انت الغريب. بعد البث. ها؟ احمد الغريب موال. بلا موال حبيبي، احنا تسمع اغنية من عندك، الموال ما يخدمك، الاغنية تخدمك اكثر من الموال. الموال جوز توقع بمطاب ما تغني زين، بس الاغنية حاول تغني لنا اغنية لمغني اخر، لمطرب اخر عراقي. هم حسين غزال. هم حسين الغزال نسمع ليش؟ وراح للبصرة ونسانه، راح للبصرة ونسانه، شدع قلبي لو شدع قلبي. ما حبيبي انت شو تشتغل ما تضيق على نفسك. حسين انت يعني عندك امكانية غناء. الغناء مو بس واحد يغني ويطلع صوت ولحن، الغناء احساس، الغناء يعني الناس من تسمع استاذ مرتبك ما يروح. من تسمعك الناس تقول الله، مو انت هسه ما تغني انت هسه، انا هسه اذا اصورك انت قاعد ببيك اب وقاعدين يمك جماعة وتغني لهم ويصفقون فرحانين متوسعين من طلقين.